سلام سلام حبوباتي، le plaisir est pour moi. J'espère que vous allez bien. توحشتكم وحشة كبيرة كبيرة كبيره. لعشاق الوصفة التقليدية والكاستيل، جبت لكم كاستيل اقتصادي وبنين بنين بنين، يسخف وما يسقامش حبوباتي، وساهل ماهل. ونبداو بسم الله على بركة الله. ما نطولش عليكم بالمكونات. عندي ربع كيسان تاع 240 مليلتر، هادوما كاوكاو محمص ومرحي، مرحي ماشي رقيق خلاص وماشي كيما نقولوا خشين، متوسط. هاي ليكم هنا القوام تاعو يبان لكم. راح نحلو هكا. واش نزيد له حبوباتي؟ هنا بعد ما حمصته ورحيته نزيد له زوز كيسان تاع سكر ناعم، sucre glace. ما يجيش حلو بزاف، راح يطلق هذيك الحلاوة تاع الكاستيل برك. هاي ليكم هنا، ونزيد لها مبشور الليمون تاع كعبه قارص كبيره، درتها كعبه قارص كبيره. راح نستخدم هنايا ال zeste تاعها والعصير تاع الحبة ديك حنستخدمه على الاخر في التزيين. هاي ليكم هنا، لازم نخلط كلش مع بعضه حتى يتحل هذاك السكر glace مع الكاوكاو وال zeste de citron. هاي لكم، نحلهم انا مليح بيدي ولا ب spatule ولا باش تحبوا نتوما. انا نستخدم يدي، راني بدائية جدا. وهنايا نص كاس تاع عسل يكون سخون، ماشي يغلي بصح سخون، سخون مليح، يعني ماشي دافي وماشي سخون يغلي، كيف كيف، نص نص. هاي لكم هنا، حنحلو ندخل هذاك العسل. هذا العسل المحبوباتي ماشي زعما باش يطلق الحلاوه، بصح باش يخليه طري لمدة اطول. malgré كي ديروا الكاستيل عفوا راكم ما تطولوش وتاكلوه ليه ليه، ما يطولش معاكم. وللامانة هنايا راح نزيد ربع بيضات قد قد. هو الكاستيل تستخدمي فيه البيض بزاف، بصح هنايا درت ربع بيضات برك يكفيوني largement. نحلها من مليح باش تدخل كيف كيف البيضة هذيك في الخليط تاعي تاع الكاوكاو وتاع السكر glace. راح نحلهم بيدي مليح هنا كالعاده. هاي ليكم، هذه هي l'astuce تاع الكاستيل، تحلي مليح المكونات وتحاولي تعجني كي شغل هك بصوابعك باش يدخل كلش في بعضاه. وهنا راح نزيد لها l'astuce اللي يجيكم بنين صح. عندي كاس كامل معمر فرينه محمصه. هنا الفرينة المحمصه يجيني كي الغريبيه goût spécial. هذه هي l'astuce تاعي جديدة حبوباتي، زيدوها وادعيوا لي بالخير. شوف، راح نزيد هنا حتى نتحصل على القوام هذا حاكم روحه شويه. هاي ليكم، ما يجينيش جاري بزاف وما يجيش يابس حتى يجيكم ناشف، لا، خاطر ماكش كي تجيو تقطعوه يجيكم يابس ياسر. ونسيت هنا حبوباتي، راح نضيف لكم كيس الا ربع خميره كيميائيه. انا نستعمل نواره، من الاحسن نواره تهبل، يعني ناجحة في كلش، ما تستخدموش نوع اخر. هاي لكم هنا، راح ندخل كيف كيف الخميره تاعنا الكيميائيه. شوفوا بيدي مليح، هاي لكم، حتى نتحصل على القوام هذا متقطع. شوفوا هكا، c'est bon. هكا وصلت للقوام اللي نحوس عليه هنا. هاكم تشوفوا كل شيء بعينيكم. شوفوا زين، ندخلهم مليح مع بعضاهم، نحاول نعجنهم، ماشي نعجن نعجن بصوابعي هكا، ندخل كلش في بعضاه. واللي تحب دير la louche دير la louche. هنا جبت بلاطو 25 على 30 سنتيمتر، درت له زويته ودرت له فرينه. راح نحط الخليط تاعي هنايا، نصبو كامل في البلاطو. هاي لكم، نحاول نسرع لكم الفيديو باش ما نطولش عليكم، يجيكم ساهل ماهل، ويعني 10 دقائق وانت même pas 10 دقائق وانت موجدته. فرحي وليداتك، فرحي مولا بيتك، فرحي تحبيتي، فرحي روحك انت الاولى. شوفوا هنا راح نطلقوا مليح، وبصح l'astuce تاني كيف كيف تاع الكاستيل، راح نعدو بال spatule باش يجيني على شكل مستوي، الحبات الكل قد بعضها. نعدلها هنا مليح ونخبطو كيما نقولوا خبطه زوز باش يدي شكل واحد. ونحطه هنا على 180 درجة. كي يحمر لي من تحت، نشوف الحواشي شوية يحمروا، نشعل عليه من فوق. هنا ما يتاخذلكش فوق 20 25 دقيقة. شوفوا كيف حمار يسخف. راح نسيباري هنايا من البلاطو تاعنا باش كي نجي نقلبو يجيني ساهل، ما يلصقليش، malgré ما يلصقش من الزيت. هنا قلبته هو سخون. واش راح ندير له؟ شوفوا داك الشكل العزيز حبوباتي. قبل ما نزينوه نحي دوك الزوائد، الحواف كيما نقولوا حنا. شوفوا نقصهم. علاش؟ راح نزين بهم الفوق منه فيه. عليها تعجبني الحلوى هذه، اقتصادية ومنها فيها كل شيء وما سقامش خلاص. شوفوا هنا نحيت هذيك الزوائد كاملة، وهنا ما حبيتش ندقدقها بيدي، هنايا نعدلها شوي صح حبوباتي، عفوا قبل نعدل هذاك نحي داك الفتات تاع الكاوكاو. وهنا واش راح ندير لها؟ هذا معجون المشماش، ال confiture تاع المشماش، وزدت له العصره تاع الكعبة تاع القارص كاملة اللي كنت درت بها le zeste. كعبه قارص دير لك casse-tête كمية ربي يبارك. راح نطليه كامل وهو سخونه، ما تخليوهش يبرد. كي تكون la pâte ولا الحلوى تاعنا سخونة تشرب لنا هذاك معجون المشماش والعصير تاع الليمون يدخل للداخل. هنا نقصوا قطع، هنا تحبوا ديروه كبار، انا درته صغيرين هكا باش ما يفزوليش الولاد، كيما نقولوا يعضوا ويطيشوا. حبيبه صغيرة هكا برك فيها برك. هاي لكم هنايا وكل واحد عينه ميزانه. هذاك الزوائد والحواف كنت رحيتهم في l'hachoir شوية هكا رحيه برك خفيفة، وزينت به هنا. وباش نطلق ال goût تاع ال casse-tête زدت الكاوكاو هذاك هنايا. للامانة حبوباتي رطل دار لي ربي يبارك، رطل الكاوكاو دار لي الشيء ذا كامل. وزدت هنايا قلت لكم كاوكاو باش يطلق le goût تاع ال casse-tête، يعني le vrai تاع زمان زمان. هنايا وطرف sucre glace زينت به كالعاده، نغربلو هنا باش يجيني كيما نقولوا ما يجونيش فيه الحبيبات. وهذا هو الشكل النهائي بعد ما قصيته. شوفوا حبوباتي هذيك البنة، يعني عينكم يخي العين تاكل قبل من الفم. شوفوا البنه ما عندي ما نحكي لكم. وما تنساوش ديروا لي like، ديروا لي abonner. نحبكم نموت عليكم حبوباتي. واش نقول لكم، العقبة لوصفه جديدة وفيديو جديد ان شاء الله، ونخليكم على الجمال هذا والبنه هذه ما كانش اللي ما يحبوش. سلام سلام، au plaisir.